نتكلم على اتصال ام زياد. ويعني عذرا انا ضحكت فيه شويه لان طبعا ده تصرف غير طبي تماما تماما. ان هو يمنع عنها النشويات تماما، ثم بعد كده منع عنها العيش ويخليها تاكل بالمعلقه كل الاكل، وبعد كده لما توصل على حد قوله ليها 75 كيلو هيعمل لها حقن في البطن. مع احترامي للجميع، والجميع افضل مني انسانيا بدرجات عاليه جدا، ولكني بتحدث في طب. التخسيس الطبي له متخصصينه اللي يقدروا يعرفوا ازاي يمشي المريض بتاعه على رجيم هو يستحمله. ان كان الطبيب ده يقدر، وهو مش طبيب، انا متاكد ان هو مش طبيب، وانا ما اعرفوش على فكره، ولكن يعني من الطريقه دي مش طريقه طبيب. ان كان يقدر ان هو يعيش بالطريقه اللي هو ممشي بيها المريضه ام زياد، ان هي تاكل كل حاجه من غير عيش ومن غير نشويات، وبعد لما توصل ل 75 كيلو هيعمل لها حقن وهي وزنها دلوقتي 102 كيلو. ده طبعا كلام طبيا مرفوض تماما وملوش اي اساس من الصحه. ويعني سؤالي ليها، طب انت مرتاحه؟ قالت لا مش مرتاحه ابدا. طب ايه اللي مخليكي تكملي معاه؟ فرحانه ان هي خست 4 كيلو في اول اسبوع، ثم 3 كيلو في الاسبوع الثاني، بعد كده هتنزل كيلو واحد، وبعد كده الجسم مش هينزل خالص، ومجرد ما توقف الرجيم بدل ما كانت 102 هتبقى 110 و115 و120. هي دي ردة الفعل الطبيعي للجسم، والعنف مع الجسم والتعامل غير الطبي مع مشكلة طبية وهي